بونجور mes amis. دونك ان شاء الله في هاد لا فيديو غادي نحاول ندير واحد الدرس في الالكترونيك. دونك هو الديود. دونك غادي نحاول نعطي لي ديفينيسيون شنو هو الديود، لي كاركتيرستيك ديال الديود اكسيتيرا. دونك برومييرمون سي كوا الديود. دونك الديود سي كوا الديود سي ان كومبوزون الكترونيك. شنو l'objectif ديالو؟ qui permet de ne laisser circuler، يعني qui permet de ne laisser un courant électrique que un seul sens. يعني بسميتو يعني c'est-à-dire يعني qui permet de circuler داك الكورون électrique اللي دايز في داك لا ديود، يعني تيسيركيلي في ان سول سونس، يعني في اتجاه واحد، يعني ما يمكنش يمشي ويعاود يرجع. كاينين دي زوتر كومبوزون الكترونيك اللي يمكن لهم يديروا هاد الفونكسيونمون، مي لا ديود دونك ليوتيليزاسيون ديالها شنو تدير، يعني تتخلي الكورون الكتريك يعني يمشي في سونس واحد، يعني ما يمكنليش يرجع. اين فوا تيبغي يرجع تيتبلوكا. دونك الغرض من هاد الشيء يعني الديود يعني كي بيرمي دو اورغانيزي، يعني هي تتنظم داك السيركوي الكتريك ديالك، و ان ميم طون يعني كي بيرمي دو بروتيجي داك السيركوي الكتريك يعني كونتر داك الكورون دو روتور. دونك الكورون دو روتور اون فوا رجع لينا في السيركوي الكتريك يعني يقدر يؤدي، يعني تقدر تحرق لنا داك السيركوي الكتريك، وبيان تقدر تؤدي دي فينومين اللي خطر على داك السيركوي ديالنا، سيركوي الكترونيك. Donc, qui nous laisse passer un courant électrique que dans un seul sens. Donc d'abord l'objectif ديال الديود ديالنا يعني هو تيبيرمي يسيركلي واحد الكورون إلكتريك كيما قلت، يعني في سونس وحده. ويمكن لينا نعبروا عليه هاد الديود، يعني الا بغينا نهضروا على الديتاي ديال الديود، يعني تنهضروا على واحد لا جونكسيون كي سابيل ان جونكسيون بي ان. دونك هاد لا جونكسيون بي ان سيتادير كوا؟ هاد لا جونكسيون بي ان هي سي ان كومبوزون اللي تيتكون من دو ماتيريال كي سابيل سيمي كونديكتور. واحد لونسومبل ديال لو ماتيريال سيمي كونديكتور. دونك كاين واحد اللي سابيل بي كيما قلنا في هاد لا جونكسيون بي ان، كاين واحد بي وكاين واحد ان. دونك بي ترمزو ليها بي يعني سيتادير يعني دوبي بوزيتيف، يعني في هاد الكوتي كاين ال بليس يعني دوبي بوزيتيفمون، وفي هاد الكوتي ديال ان يعني دوبي نيجاتيفمون. يعني كاين في هاد لابارتي يعني كاين الموان. ودونك واش رمزو ليها السامبول ديال هاد لا جونكسيون بي ان، يعني تتكون بحال هكا، يعني تتكون بي هنا والان هنا، وتيكونوا دو برونش هنا. كاين عندنا الانود هنا، الانود دائما تيكون في البارتي ديال البوزيتيف، والكاثود دائما تيكون في البارتي ديال النيجاتيف، والكورون الكتريك تيكون دايز من هنا الانود للكاثود، طونسيون العكس. دونك هذه هي لا ديود. دونك هذا هو السامبول ديال الديود يعني بالنسبه لي ماتيريو، يعني باش نبينوها. وبالنسبه للسامبول يعني السامبول في الكترونيك، يعني في سيركوي الكترونيك، دونك السامبول تقريبا كي بحالو، يعني انود اي كاثود يعني في لي برونش، مي ترمزوا ليه فواحد السامبول اللي داير بحال هكا. دونك هاد السامبول شنو تيبين لينا؟ اين فوا كان دايزنا الكورون الكتريك من هنا. المهم هادشي غادي من بعد غادي نزيد نيكسبليكيه مزيان وغنبينو اكثر. دونك دابا نعطي واحد النبذه، نعطي واحد ليكسبليكاسيون لي خفيفه. دونك اين فوا كان دايزنا الكورون من هنا، يعني سيتادير اون فوا ملي تشوف هادي يعني سيتادير عارف بان الكورون الكتريك يعني باسون، بان الديود راه تتباسي داك الكورون الكتريك. ولكن الا كان جاي العكس، هو الكورون الكتريك راه يمكن ليه يمشي من الانود للكاثود، وبيا من الكاثود للانود،
انا ماشي يعني يمشي من هنا لهنا، فهمتي؟ يعني اون فوا لا كان جاي الكورون في العكس كان دايز من هنا غادي تبلوكا. هاد البارتي هادي اللي دايره هنايا هي اللي تتبلوكي لنا لو كورون الكتريك. دونك داكشي علاش السامبول ديال بحال هكا، يعني بارتي باسون و بارتي بلوكون. دونك هذا هو الغاية من هاد الديود. دونك دابا غنمشيو للكاركتيرستيك ديال الديود. Donc la diode se caractérise par le courant électrique et la tension. Donc je vais dire le courant en fonction de la tension. Donc le courant en fonction de la tension, غادي نحاول ندير واحد لاكور باش نبين اكثر. Donc عندنا le courant électrique en fonction de la tension. دونك لا كي تتكون دونك اون فوا لا كان عندنا الكورون الكتريك يعني تيساوي لك زيرو، تنسيبوزيو حنا في الاول بان الكورون الكتريك يعني اون سيبوز بان لو كورون الكتريك ايتيك على زيرو. دونك اوتوماتيكمون عندنا بعدا في الميليو ديالنا كاينه واحد لا طونسيون تتسمى دو زيرو، تتسمى اون طونسيون دو سوي. دونك هاد لا طونسيون دو سوي هي اللي خصنا نلقاوها في الاخر. دونك اون فوا كان عندنا الكورون ايتيك على زيرو، دونك الكورون هو اللي عليه كلشي، فهمتي؟ دونك اون فوا كان عندنا الكورون ايتيك على زيرو، دونك في البارتي الاولانيه يعني تتكون كونستون هاد لابارتي، يعني دونك او زيرو تكون تساوي لك لا طونسيون. وفي البارتي الثانيه يعني هاد لا ليغ هذا تيتيفولي تيطلع فهاد لابارتي تنقولو او زيرو تتكون صغر من لا طونسيون ديالنا اللي دايزه في الديود، تتكون عندها واحد لا بوند هنايا. دونك هاد لا بوند انا نجي ندوي عليها علاش تتكون. دونك كما قلنا دابا نحاولوا نهضروا عليها ديال مانيير لي تيوريك. كما قلنا اون فوا اي تتكون تساوي زيرو كاين دوكا كما قلنا في لاكورب، يعني كاين اون فوا تتخرج لنا او زيرو يعني تتساوي لك اي، يعني سيتادير كوا سيتادير كو لا ديود فهاد لوكا هذا اي باسون يعني تدوز لو كورون الكتريك. مي فهاد لوكا اون فوا او زيرو اللي تتكون صغر من لا طونسيون فهاد لوكا تتكون عندنا الديود بلوكي. وحنا غادي نهضروا على هاد البارتي بلوكي كما قلنا في ديك لابونت اللي كاينه في ديك لا ليغ اللي تتكون او زيرو صغر من اي، يعني الطونسيون تتكون كبر من او زيرو. كاين عندنا ديك لابونت موان تتساوي لنا واحد لا ريزيستانس اللي تتسمى لا ريزيستانس ديناميك، حنا غادي نهضروا عليها.